الحياة تنعيشوا الا باش نتعاونوا على البر والتقوى، ونتعاونوا على الاحسان، ونعاونوا بعضياتنا. باش نتايا تعرف المعلومة وتخليها عندك ولا زعما تسمسر فيها، بغيتي تخدم اعطيني، غادي يوقف معايا في الحياة ديالي وغادي يوقف ليا في صحتي ومع والدي ومع ولادي ومع. صعيب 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 بزاف انك تلقى خدمة في هذا الوقت، وخصوصا في المغرب، خصوصا في المغرب. علاش؟ لان السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كيف دايرين؟ صحتكم لاباس؟ اموركم مزيان؟ تتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وعلى ما يرام. اي واحد يشوف هذا الفيديو كيف ديما تندعي ليه بالتيسير والنجاح، والله يسهل على الجميع. اخوتي شكرا لكم على الدعم، مرحبا بالناس الجداد في القناه. الحمد لله اي فيديو تنحطوه تتزادوا عائلة جديده، تتزادوا اخوان واخوات، اللهم لك الحمد. شكرا لكم، شكرا لكم بزاف بزاف، شكرا بزاف الناس اللي ما تتبخلش علينا بالدعم والاشتراك للقناه، شكرا لكم من هذا المنبر. اخوتي كما تتشوفوا كما العادة راه يلا ساليت اخوتي الخدمه، دابا راه 11 الصباح هادي اخوتي، يلا ساليت الخدمة من 5. هذا مالو؟ يلا حنا باقيين تنعاودوا عليه، دابا حنا باقيين تنعاودوا عليه. ها انت ما كاين لا اسمح لي لا والو، جا خرج قدامي عادي جدا. وهذا هو السياقه في كازا، وهكا هذا هو المشكل علاش ان السياقه صعيبة في كازا. المهم ماشي هو هذا الموضوع ديالنا، الموضوع ديالنا كما شفتوا في العنوان ان message لجميع السائقين المهنيين داخل المغرب. علاش داخل المغرب؟ لان اخوتي حنايا تنعيشوا في المغرب وتنتوصل بزاف الميساجات، لا في الانستغرام لا على الفيسبوك لا في اليوتيوب، تنتوصل بزاف الاخوان والاخوات يسولوني على معلومات في جميع المدن. كاين ناس تواصلوا معايا من اكادير، ناس تواصلوا معايا من فاس، من العيون، من طنجه، اللهم لك الحمد. وهذا هو المراد ديالنا اننا نوصلوا هذا المحتوى لبزاف الناس. المهم اخوتي كيف قلت لكم فال message، شنو هو ال message؟ ان الناس كاينين مهنيين تيشوفوا المحتوى ديالنا وتيشوفوا الفيديوهات ديالنا وخدامين، وكاينين في مدن اخرين خارج كازا اللي فيها. انا بالنسبة لكازا فاش ما لقيت نساعد ونقدم يد المساعدة للاخوان اللي كاينين في كازا فمرحبا، على الراس والعين، ونهار كبير عندي انني نقدم لشي واحد مساعده. ولكن تلقى مشكل الناس اللي خارج كازا انهم تيسولوني على المعلومة ولا تيسولوني واش كاينه فرصة العمل في هذه المدينه، مثلا اكادير، مثلا طنجه، مثلا سلا، تيسولوني واش كاينه فرصة العمل. انا خوتي باش غادي نقول لك اياه راه كاينه، راه كاينه، راه ماشي ما كايناش. راه الا دخلتي par exemple مثلا المواقع ديال البحث عن فرص العمل اللي كاينين بزاف، منهم اللينكدين، منهم الانديد، منهم الماروك انونس، منهم جوب ماروك، كاين بزاف عادي تلقى فرص ديال الخدمه. ولكن حنا تنعرفوا ان صعيب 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 بزاف انك تلقى خدمة في هذا الوقت، وخصوصا في المغرب، خصوصا في المغرب. علاش؟ لان انا اعوذ بالله من قولش انا عارف شنو كاين اخوتي، لا داخل المغرب لا خارج المغرب. المهم نقطة ونرجعوا للسطر نكملوا. كيف قلت لكم اخوتي هذا واحد ال barrage يلاه داروا جديد، كاع ما كان هنايا، تيوقف الكيران اللي ما تيدخلوش على l'autoroute. شتي الا شفتوا لاحظتوا كاع الكيران القدام هادو راه كيران قدام ما داخلينش l'autoroute وتيجيو من هاد الطريق هادي. هادو راه جايين دابا من الجديده، النواحي ديال الجديده، وجايين على هاد الطريق هادي ديال دار بوعزه اللي تدخل ليساسفه. انا دابا راه دخلت ليساسفه. المهم حنا راه غاديين وتنشوفوا وتنستافدوا. كيف قلت لكم اخوتي اللي قدر يقدر باش ما كان يقدم يد المساعدة للاخوان والاخوات في مدن اخرين، ما عليه الا يتواصل معايا، يخلي لي message يقول لي اخويا رضا راه كاين واحد الشركة فلان فلانيه في المدينة فلان فلانيه، ها النمرة ها l'adresse والجيميل. باش غادي تقول لي راه كاينه غير هاد الشركة تقلبوا على الشيافر، صافي راه بزاف الشركات تيقلبوا على الشيافر، ولكن تكون شي حاجة موثوقه. لان تنبغي اعوذ بالله ما نقولش انا كما تتعرفوا انني نحط شي حاجة موثوقة، واللي شي حاجة بنادم ما يمشيش يبدا يضرب شماره. ال CV يات راه كلشي تيعرف يحطهم، الشركات راه موجودين. ولكن كاينين بحال دابا انا شيفور خدام في الشركة ديالي، تنعرف ان الشركة ديالي واش خاصنا شيافر ولا ما خاصناش شيافر. الشركة ديالي ممكن انها كاع ما تحط annonce كاع ديالها، كاع ما تحط شي عرض ولا اعلان عمل في المواقع اللي ذكرت، يعني Maroc Annonces وال LinkedIn وال Indeed وكما قلت لكم وال Job، وكاين بزاف، والوظيفة وبزاف د الحوايج. هادشي راه كاينين شركات كاع ما تيحطوا فيها هادشي، لان حنا باقي ما عندناش الثقافة هادي. يلاه الشركات ولاو تيزعموا انهم، ماشي تيزعموا، ما عارفين ان كاين الوسيط، ديما تيعولوا على شيفور. يعني تيشوفوا واحد الشيفور مزيان عندهم، تيقول لي جيب لينا واحد الشيفور. هو راه ممكن انا مزيان غنجيب لك واحد الشيفور ما مزيانش، ممكن انا ما مزيانش ونجيب شيفور مزيان، فهمتي؟ يعني هنايا فين كاين، هنايا كما تيقولوا كاين واحد le choc، كاين واحد العلامة استفهام، ان الناس راه هادشي علاش ما تتلقاش الخدمه، لان كما تيقولوا المعلومة تيحتكرها بنادم، والمعلومه راه ما تيقدمهاش بنادم، وصعيب ان بنادم يتعاون معاه. المهم باش ما نطولش اخوتي في الفيديو، اللي يقدر باش يعاون خوه او اختو راه ربي اللي تيجازي. وكما نتايا تتعاون، سمحوا لي اخوتي طاحت لي التليفون، وكما نتايا تتعاون راه ربي عاد يعاونك، ويجيب ربي اللي يعاونك نتايا واحد النهار. الحياة تنعيشوا الا باش نتعاونوا على البر والتقوى، ونتعاونوا على الاحسان، ونعاونوا بعضياتنا. باش نتايا تعرف المعلومة وتخليها عندك ولا زعما تسمسر فيها، بغيتي تخدم اعطيني ولا هذا، اخويا اعوذ بالله من قوله هنا، انا ما تعطيوني ما نعطيكم اخوتي، العاطي الله سبحانه وتعالى. انا الاهم عندي هو انني انا ملي تنقدم محتوى، تنحط فيديو تيوصل بزاف الناس، ملي تنرجع ال commentaire ات تلقى الناس يرحموا ليا والديا وتشكروني، وهذا هو الهدف ديالي قبل من ربح المال وقبل من بزاف د الحوايج، لان رحمه الوالدين وداكشي اللي تندير هو اللي غادي يوقف معايا في الحياة ديالي، وغادي يوقف ليا في صحتي ومع والدي ومع ولادي ومع عائلتي وكل شيء. المهم اخوتي peace عليكم. انا راه دخلت دابا لكازا، كما تتشوفوا راه مرونة، كما تتشوفوا راه هذه هي ال rond-point. يعني هذا ال rond-point، هذا ال rond-point اخوتي ديال ليساسفة، راه والله ما تكون pilote ماشي شيفور ما غاديش دوز. ونخليكم مع واحد المقطع صغير منا كيفاش غادي ندوز منا، واخا كاين العشوائية ولكن غادي ندوز ان شاء الله باذن الله، لان تيدوز منا الحديد كبير. انت كما تشوفوها وحده يرموك في اليمين، كاين الكيران، طوبيسات، هذه واحد ال rond-point اللي شويه. المهم انسان يحضي راسو، الناس اللي تيدخلوا على الليساسفه يحضيو راسهم بزاف. هاد راه الا تزعزعتي غير ها ولا ها نبشه، راه الا شفتوا المراية باقي، سمحوا لي ما عنديش كاميرات بزاف، الا شفتوا المراية راه تلقى بنادم لاصق لاصق عليك، ما كاينش فين تنفنف، غتحرك هكا ولا هكا ابسط خطا غادي تجيبها في راسك. المهم انسان يعرف شنو تيدير. وشكرا لكم مرة اخرى، وسمحوا لي على التقصير وسمحوا لي على المجهودات على قد الحال. تنتسنى منكم التحفيز اخوتي، و peace عليكم، نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله باذن الله. bye bye عليكم.